السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غزلاتي، نتمنى يتلقاكم فيديو اليوم بصحة جيدة وفي أحسن الأحوال وأن تكونوا بخير وعلى خير. غزلاتي فيديو اليوم كما كتشوفوا قدمت فيه واحد الوصفة مالحة تجي رائعة لوجبة الغداء أو العشاء كما حبيتوا. تجي بهاد التورتة كما كتلاحظوا بخبز التورتية طبقات أو خبز الشاورما. تجي تورتة مالحة بطبقات من هذا الخبز، وكذلك بزوج ديال الصلصات اللي هي صلصة البولونييز وصلصة البيشاميل والفرماج. كما كتلاحظوا في الفيديو قطعت لكم واحد الطريف باش تشوفوا الشكل كيفاش تيجي من الداخل. اما المذاق فصدقوني كتجي لذيذه بزاف وسهله كذلك في التحضير، ما تاخذش واحد الوقت طويل في التحضير ديالها. تبعوا الفيديو من اوله الى اخره باش تعرفوا كيفيه تحضير هذه الوصفه ونمر في تحضيرها. هنا اول حاجه البنات غادي نحضر لاصوص بيشاميل بهاد المكونات اللي غادي نعطيكم المقادير ديالها. هنايا عندي 2 معالق كبار ديال الزبده وضعتها في كاسرونه. عندي التتبيله اللي غادي نتبل بها هاد لاصوص، عندي شويه الكوزه محكوكه وعندي شويه الملح وشويه الابزار. عندي 3 ديال حبات الفرماج، عندي 2 معالق كبار ديال الدقيق ابيض، 20 سنتيلتر ديال الكريم اونتيير وتقدروا تستعملوا ليكيد ليجير عفوا، والحليب عندي نصف لتر. البنات تقدروا تستغناو على لا كريم وتكتفيوا غير بالحليب فقط. هنا كما كتشوفوا ذوبت ديك الزبده 2 المعالق كبار، غادي نضيف لهم 2 معالق كبار ديال الدقيق ابيض وغادي نخلط بسرعه باش ما يوقع ليناش دوك الكويرات كما كتشوفوا وباش تنجح لينا لاصوص بيشاميل ديالنا. هنا وضعت مباشره ما وضعت ديك الدقيق مباشره، وضعت ديك لا كريم كما كتشوفوا 20 سنتيلتر، وغادي نبدا نحرك مزيان وبقوه وبسرعه باش ما يوقعوش لينا دوك الكويرات. كما كتشوفوا جات يعني ليس ما جاتناش فيها دوك الكويرات. كما كتشوفوا غادي تنجح معنا لاصوص بيشاميل 100%. غادي نزيد نحرك مزيان واحد شي شويه ومن بعد غادي نضيف داك النصف لتر ديال الحليب. هنا كما كتشوفوا الحليب درت نصف لتر. هنا هذا الكاس بمقدار ديال ربع لتر، يعني وضعت انا 2 ديال الكؤوس من هذا 2 اكواب ديال هذا الكوب اللي عندي يرفد ليا واحد ربع لتر، يعني 2 ديال الكؤوس هي نصف لتر. وكما سبق لي وذكرت يعني تقدروا تضيفوا الحليب عوض ما تستعملوا لا كريم، يعني تقدروا تكتفيوا غير بالحليب الا كان عندكم متوفر وما كانش عندكم متوفره لا كريم. هنا غادي نبدا نخلط مزيان حتى تعقد لينا شي شويه ديك لاصوص. هنا كما كتشوفوا البنات راه عقدت لينا لاصوص بيشاميل كتجي على هذا القوام. هنا غادي نضيف التتبيله ديالنا اللي هي الابزار والملح والكوزه وغادي نحرك مزيان. ومن بعد غادي نضيف الفرماج. انايا هنايا كما شفت لاصوص ديالي عاقده ضفت غير 2 ديال الحبات ديال الفرماجات، اكتفيت غير ب2 يعني ما ضفتهمش يعني بثلاثه. يعني السر في هذا الفرماج كيعطي البنه وكذلك كيزيد يعقد لينا لاصوص بيشاميل ديالنا. يعني من الافضل انكم الا شفتوها يعني عاد شويه خفيفه تقدروا تضيفوا 3، الا شفتوها عاد عاقده يعني تكتفيوا غير ب2 وتقدروا ما تضيفوهمش نهائيا، يعني تستغناو على الفرماج نهائيا، يعني ما ديروهش بالمره. انا كنفضل انني نضيف الفرماج كيزيد لها واحد الطعم لهذا البيشاميل. ضفت غير 2 وهذا هو القوام ديال لاصوص بيشاميل. صراحه كتجي على هذا الشكل وكتجي على هذا القوام عاقده
صافي طفيت عليها النار وغادي نخليها على جنب تبرد واحد شي شويه، وغادي نمر باش غادي نحضر معكم واحد الوصفه اللي هي عباره عن صلصه البولونياز، باش غادي نكملوا تتمه الوصفه او تتمه هذا الفيديو. هنا كما كتشوفوا كتجي على هذا القوام. هنا وضعت واحد المقدار ديال 250 غرام حتى 300 غرام ديال الكفته، وضعتها في شويه ديال الزيت في المقلاة ووضعتها على نار مهيله وبديت كنقليها. هنا البنات راني درت لاصوص بولونياز عاديه. شنو هي؟ انا المطيشه اللي مصايبه بالبصل وخيزو كذلك المطيشه عندي واجده يعني جاهزه. نتوما تقدروا تستعملوا مطيشه والبصله وخيزو يعني مباشره. يعني انا عندي كما كتلاحظوا بعد ما تقلات غادي نوضع هاد المطيشه اللي جاهزه فيها ديجا البصل والخيزو ومطيشه والحبق، غادي نوضعها مباشره على ديك الكفته اللي تقلات لي. هنايا من بعد نتوما تقدروا ديروا البصل مشحر، تشحروه مشلض تشحروه شي شويه في الزيت، وكتضيفوا له الكفته وكتضيفوا له مطيشه وخيزو كذلك التوابل وشويه ديال الحبق. هنا كما كتشوفوا غادي نضيف ديك العلبه ديال المطيشه اللي عندي جاهزه. هنا كما سبق لي وذكرت راكم تقدروا تستعملوا الخضر طريه، يعني تشحروا اول حاجه البصله وكما سبق لي وذكرت وتضيفوا يعني الكفته ديالكم والمكونات الاخرى. انا غير عندي هذه جاهزه يعني وفيها جميع المكونات، ما كاين لاش يعني نضيف الخضروات الاخرى. هنا كما كتشوفوا تحدف لي واحد المقطع فاش ضفت واحد الكاس صغير ديال الماء. هنا كما كتشوفوا راه المقدار انا استعملت غير علبه ديال 420 غرام ديال هاد المطيشه. وضفت واحد الكاس صغير ديال الماء وبديت نخلط مزيان هاد المكونات. من بعد كما كتشوفوا راه فيه جميع المكونات وجميع الخضروات، راني وريتها لكم يعني بالقطع ديال الجزر وقطع ديال البصل والحبق. وكذلك هنايا ماشي متبله، تبلتها بشويه ديال الخرقوم مسكينجبير والابزار وشويه ديال التحميره والملح كذلك، وغادي نخليها تشرب مزيان وحتى تشرب ليا ديك المياه اللي فيها. ومن بعد غاد تشوفوا معايا من بعد ما تشرب هذا الماء غادي تشوفوا معايا الشكل النهائي ديال هاد لاصوص بولونياز. البنات لاصوص بولونياز ها هي وجدات، وضعتها هكذا في جبانه وخليتها تبرد. صراحه كتجي لذيذه بزاف والبنات كنصحكم انكم تضيفوا الجزر لاصوص بولونياز يعني المطيشه والكفته، راها كتجي لذيذه بالخيزو. صدقوني جربوها وردوا عليا الخبر، راه صراحه لاصوص بولونياز بالجزر كتجي روعه. بنات المكونات كاملين عندنا واجدين. لاصوص بيشاميل ها هي اللي حضرت معكم، نخليها على جنب. وكذلك عندي لاصوص بولونياز اللي حضرتها راها بردات، غادي نخليها كذلك على جنب. وغادي نضيف المكون الاساسي في هذه الوصفه اللي هو الخبز التورتيلا، وعندنا الجبن كذلك. عندي الجبن هنايا زوج ديال الانواع، عندي الكغويه وعندي كذلك الموتزاريلا. تقدروا توظفوا اي فروماج كان عندكم. هنايا عندي خبز تورتيلا قطعته دوائر كما كتلاحظوا على حساب القطر المول اللي عندي. يعني جبت المول وعبرت يعني الخبز تورتيلا وقطعت يعني على حساب القطر اللي المول اللي عندي. قطعت انا عندي 5 ديال الوريقات. نتوما ديروا على حساب العلو ديال هاد لاطارت، كاين اللي يبغيها عاليه وكاين اللي يبغيها شويه، انا درتها مويه يعني اكتفيت ب5 ديال الوريقات ديال 5 ديال الخبز ديال الشاورما او خبز تورتيلا اللي عندي. يعني على حساب العلو بغيتو الطورطه تجيكم عاليه بزاف زيدوا الطبقات، يعني الا بغيتوها هابطه كما انا متوسطه يعني اكتفيت غير 5 ديال الوريقات. هنا البنات جبت واحد داك المول دائري اللي كيتفتح من الجناب، دهنته شويه بالزيت ووضعت الطبقه الاولى ديال الخبز تورتيلا، وضعت لاصوص بولونياز، وضعت شويه ديال لاصوص بيشاميل على هذا الشكل، وغادي نضيف كذلك الجبن. كذلك غادي نضيف واحد طبقه اخرى ديال الخبز تورتيلا على هذا الشكل، وغادي نضيف كذلك لاصوص بولونياز وكذلك لاصوص بيشاميل، ومن بعد غادي نضيف الجبن المحكوك موتزاريلا وعندي الكغويه.
هكذا غادي نستمر حتى نكمل الطبقات اللي عندي ديال الخبز تورتيلا وكذلك البيشاميل ولا صوص بولونياز والجبن المحكوك. هنا البنات الطبقه الاخيره ودات خبز تورتيلا ودات لاصوص بيشاميل كما كتشوفوا، وما وضعتش لاصوص بولونياز. غادي نسرح داك لاصوص بيشاميل على الوجه كامل ديال الخبز تورتيلا كما كتلاحظوا، وغادي نضيف في الاخير الجبن المحكوك على السطح او على الوجه. صافي ما بقى لي غادي غير ندخلها للفران على درجه حراره 200 درجه. غادي غير تكغاتينا راه كلشي طايب، ومن بعد غادي نديمو ليه وغادي تشوفوا الشكل النهائي ديال هاد التورته المالحه بالخبز تورتيلا.